السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله راكم بخير وان شاء الله راكم ملاح. رجعنا لكم في Gravel باه نكملوا les épisodes اللي بقاو لنا. Je pense numéro 15 لما مانيش غلط. Attends, attends, attends. Non، عندنا d'abord هاد l'événement spécial ومن بعد نفوتو l'épisode numéro 12. Donc la vidéo تاع اليوم on va affronter هاد les jeunes ومن بعد نكملو. ايا tout à l'heure après la cinématique. Voilà, donc عندنا circuit معاه. On va essayer de le battre bien sûr. C'est des gros cylindrés. On va essayer de trouver quelque chose de Volkswagen Touareg. Nissan. Bon, جربناهم presque كامل. هادي je pense تاعو الميني. هادي قوية، هادي قوية. راحو بهادي البولر برك. هيا روح اسيدي start race. Le moment اللي قاعد نسجل فيه la vidéo رانا le 30 jour تاع رمضان. On est le samedi، غدوه ان شاء الله العيد. Par la même occasion ربي يتقبل من الجميع ان شاء الله، وصحة عيدكم وصحة رمضانكم. Le confinement راح يعاودوا يفتحوا بالك entre le 31 le premier. Faut faire attention. هذا ما كان بنادم يتاخذ الاحتياطات الواجبة واللازمة، وان شاء الله تروح لينا هذه كورونا وترجع الحياة الى مجراها الطبيعي. Donc نفوتو في le jeu directement. C'est un tête-à-tête, tête-à-tête. Normalement نكسلو هذا بهاد ال véhicule وخلينا premier parcours هذا غيكون ساهل. ال deuxième ça va se rendre un peu difficile. شفت كيفاش استعملت الفرامة خلصها غالية. وين هو السيد كان قدامي؟ هذا وين جاي؟ متو ولا شتو واش صرا؟ كنت نشوف la map ولا واش كنت نشوف؟ ولا كنت نشوف ال classement؟ المهم ما راحت عليه. واش ندير له؟ Course في ال paysage هذا تربح بالسيف. واش بيه هذا ايفانس هذا تاع ال véhicule خيارنا قوي الله أعلم. نزيد نشوف مليح. Chaque fois ندير une vidéo تاع les jeux Gravel نعاود نتذكر بلي l'expérience تاع un jeu vidéo c'est par les outils adéquats. Donc عندكم. La meilleure solution باش تعدي une sensation de jeu vidéo de course, c'est bien d'avoir le volant ولا ما كانش une manette, ça fera l'affaire. بكري كنا بال clavier, mais maintenant les trucs ont changé parce que عاد داخله فيها le truc linéaire, le degré de penchement, le degré d'inclinaison, donc فيها حوايج بزاف ال clavier ما يقدرش يوفرهم على غير انه les jeux الاخرين. ال clavier راهو le meilleur outil, mais actuellement في le jeu de course حق la boîte انا لا كاش ساتي. والله يعجبنا premier. انا نروح نشوف برك قداه راهو معطل السيد، قداه راهو ورانا، قداه 10 دقايق. ايوا حنا 3 minutes 14 هو non identifié مازال ملحقش. هذا هو ها خلعو فينا. معليش نروحو لل deuxième circuit Namibie. Bon نبدلو بالك parce que هاد les véhicules ولا شوية قوي، نديرو واحد تاع moyen نقويو التحديات. هيا نديرو هاد الطوارق، الطوارق باه نزيدو نكسلوه bien. Volkswagen Touareg 3. Le désert de Namibie. نروح مباشرة la course. ربحناه في الاخر الاول. يعني normalement يعني ما تجيناش في رافي بالك les véhicules تاعو في هذا le type de terrain خير على تاعنا. اللي bien بالك لازم نهرب من la zone اللي فيها الماء. هو راه يكوبي direct. بالك les véhicules تاعو في هاد la zone تاع الرمل خير على حساب واش راني نشوف. اوه انا قلت نقدر نروح gauche ونزيد ندي droite. هادي ماهيش خدمة هذاك نرد اربان. ترارارارارا اخطي الشجرة، اخطي الشجرة برك السي. الخدمة اللي دارونا هنايا هادو. نيفيتيو فيه بالشارع. هو حصل ولا واش صرالو؟ طريقي من تحت وحنا جينا من فوق. بانت لي السيد هذا عيان، بانت لي السيد هذا عيان مراهوش قد المتطلبات اللازمة للتحدي. وين رايح؟ وين رايح؟ ايفون زكريا قد ولا راك ضارب كي حاجة؟ خويتي خويتي خويتي. السيدي ما كانش خلاص. زيد صوتك. فريني ولا قعد السلطانية هذيك سدتو. طلع كاري تاع هذاك. يا ربي. ال véhicule allemand في الطلع يعقب في les vitesses. كحت cinquième normal هنايا. نستغلو ونخليه يفوز وحده. ال direction تاعها علوفة. هادي مش لقطة شغل انا ما première position. Donc ما عرف عليه السيد هذا، او ما دار حتى مبادرة اخويا باش يخلعنا ولا باش يفوتنا ونعاودو نوصلوه ولا. Donc on termine avec lui pour le dernier circuit. كيف كيف on va changer encore de véhicule. نحطو الميتسوبيشي هادي هي jaune و روج، نحطو jaune صافي. La chambre هادي نحط فيها le PC actuellement. الريحة تاع الكاطو دايرة حالة تاع العيد. ها كارثة، يخسر فيا مني انا نخسر فيا منو، اش نقصر معاه ماشي دوك. Bon نروحو la course تاعنا مع ايفانس، سكوت ايفانس في الليل. صعيب. الكاميرا درك طلعت لي يربح. انا في الاول كيما نقول. روح démarrer، نزيد démarrer ساعة ورايا قديمت. ما جينيش قدمت. ايفانز من قبل نتا كاع deux circuits نتا كاع دركا هي تمردي فينا. خلينا نربحو يرحم والديكم نحلو l'épisode 12. لا هذا يفوتنا على بعض، يفوتنا. خصنا شوف خليه كيما قال هو، نروح نديرو مع l'angle. نديرو très grand angle parce que حيت هذاك je l'ai pas vraiment vu. هكاك يا هو ما كانش غلط، كان والو. اوها كما نعرفو. يا محاينك واش هذا؟ Vas-y, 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 طريق sixième. قربنا نوصل سبقنا. روح سبقنا، avance، روح، راني نقول لك روح. Impossible، مثلا قاعدين نصوتيو، impossible نجيبوه. قاعدين نصوتيو، impossible نجيبوه، parce que لازم الروطا تمشي، ما تصوتيش. الساكن نعاودو le circuit هذا. هلا غالب واش راح نديرو؟ ما عجبناش. باش نديسكاري start direct، على بالك كندير في continuer، ما تولاتش. بدلو ال véhicule. ها عاودهم بكلها. لا، ما عاودهمش بكلها، هذا event complete. انا السلاح يعاودهم لنا كامل. Truck، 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 نحطولو ال Duster. ها يا سيدي، نحطولو ال Duster المغلوقة هادي la couleur. ها يا سيدي، شوفو ال Duster هذا تصرا واش راح يدير فيها. عطلنا الرخيص على بالك في الفيديو. Course كامل هو قاعد مريح، ترى طلع صار يدير la course. هاي هاي هاي، ما تنساوش تاني في la description تاع les vidéos تاع gravel كامل اي نحط le lien vers la playlist complète و le lien vers le téléchargement تاع l'application X360 CE باش تكونفيغوري la manette في اي jeu vidéo، si jamais تحب ما تمشيلكمش. دوكا c'est possible مع هادي l'application اللي تفورسي l'utilisation تاع les manettes، même les anciennes manettes يمشيو. نبداو في هذيك الزحمة تاع الحيوط، حجر les rochers وكذا. بابا بابا بابا، طاب كلي هنا شوية هاك نفريني نقدر ندور. عندك وين تروح؟ عندك وين تروح؟ هادو les sauts هما اللي يعطلو. نمرضوه، كاينش وين يفوت المرض. ماشي هو اللي ما كانش وين يفوت، انا اللي ما كانش وين يفوت، ما نعرفش اني نجي في الحيط. الصراحة برك حصل في الحيط، حصل في الحيط. دوك يبقى ساعة به يوصل. Pardon، الواحد عرفتي قد قد في هذا النهار الاخر تاع سيدنا رمضان. Donc حبيبنا apparemment شوف وين يريح، راه يسيستي ولا مش عارف يدير. Façon هاد هاد le type de bitume هو اللي يرد لك la course صعيبة، parce que فيه نقول لك التجاعيد، فيه التضاريس. هادي c'est رد troisième. او لا لا، la course قبل هادي خسرناها معاه. لا جا قاعدين نصوتيو ونخسرو في. نخسرو في l'énergie تاعنا. Au lieu نحطو les pneus sur terre باه نمشيو، ولا لي نصوتيو، on perd l'adhérence, on perd l'équilibre, on perd beaucoup de choses. Ça, c'est important في le milieu mécanique. و زيد anticipينا هذيك la dernière fois، سبقنا هنا je pense، سبقنا هنا، بعد طلق، je pense que شعل تيربو ولا ما عرف يعني هاي اسمها عقوب هذيك، ما عرف واش خيرت نيسان ولا نيسان je pense. باقي نصوتيو هنا و نخسرو في السيدو. ما كانش خلاص. هي لاباس، جبنا هاد la compétition تاع ايفونس، ربحناه. نفوتو ل، désolé، نفوتو نشوفو l'épisode اللي حللنا باه نخليهم bien sûr الفيديو الجاي. خاوتي، هادي la finale، épisode 2. واش عندنا؟ Summer Party و Midnight Star و Drivers on Storm و Top Class. Donc نديرو الفيديو جاية هذا l'épisode 2 ان شاء الله. نتلاقاو على خير خاوتي، والسلام عليكم.